السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع شرح جديد على قناة هشام راوتر، ويلا بينا على الشرح. فيديو النهاردة هنشرح فيه الوايرلس 2.4 جيجا هرتز سايسكو لينكس وايرلس جي. طبعا الموديل ده ليه كابل يو اس بي حوالي متر ونص، علشان لو تقدر تجيب اي مدى او في اي مكان، وليه انتنة هنا زي ما احنا شايفينها كده، بتفتح وتقفل بالشكل ده اهو. اقصى حد ليها ده طبعا من موديلات الكواليتي الممتازة جدا زي ما احنا شايفين كده. ادي الموديل بتاعنا، ودلوقتي هنحط اليو اس بي ونعرف الوايرلس بتاعنا. نعود نفسنا، طبعا هحط اليو اس بي دلوقتي. نعود نفسنا مع اي تعريف اي يو اس بي لازم نبقى فاتحين الديفايس مانجر زي ما احنا شايفين كده، وايرلس والمثلث اللي هو الاصفر ده معنى كده مش متعرف. طيب انا عشان اعرفه دلوقتي ومش متصل طبعا بالواي فاي ولا اي شيء، فبوصل للكمبيوتر كابل لان وبعمل ابديت زي ما هوريلكم دلوقتي. وصلت كابل لان من الراوتر علشان يكون عندي انترنت موجود عشان اعمل ابديت. ليه بقى؟ لان ده على ويندوز 7 ليه طبعا سيت اب، وبرضو على ويندوز 10. بس انا هجرب الاول ابديت اونلاين وسيرش اوتوماتيك درايف. طيب كده يا جماعة مش موجود، يبقى انا محتاج طبعا اعمل ايه؟ اروح واخد ده كده كوبي من الدرايف كده علشان اعمل سيرش على الانترنت عليه. ظهر لي هنا الجهاز بس معروض للبيع، بس انا كتبت بعد كده درايف علشان نشوف الدرايف بتاعه. طبعا المواقع دي هبد كلها ولا اي شيء. بدور طبعا على حاجة يكون ثقة. لقينا طبعا الكتالوج بتاعه موجود، لكن لسه برضو التعريف ده الكتالوج بتاع الجهاز. حملت درايف طبعا، لو طلع شغال هنسيبه لكم في الوصف. وهنجرب دلوقتي ابديت عليه. ادي التعريف اهو، وادي الدرايفر، وهندوس اوكي ونكست. لا طبعا مفيش. نعمل سيرش ابديت تاني. في سيت اب برضه هنجربه. ده طبعا للكارت اللي هو بس يعني احنا بنحاول علشان ايه، نشوف اذا كان هيشتغل ويتعرف معانا ولا لا. بليز ويت، احنا دي بنعمل سيت اب وهنشوف. طبعا زي ما قلت لو اشتغل هسيب لكم في وصف الفيديو. وكده كده انا بوريلكم ازاي بنقدر نبحث بشكل امن ونبعد عن المواقع اللي هي اساسا تيجي تحمل يحمل لك برنامج ويفضل يعمل سيرش وموال.
نجرب برضو تعريف تاني. برضو مش شغال. وادي تعريف تاني. هنجرب الفيستا ده بيمشي على 10 عادي. اوكي ونكست نفس الوضع. اهو كده جبنا التعريف، وهنعمل برضو ابديت اوف لاين. فصلنا كمان انترنت. وزي ما احنا شايفين كده انستولينج درايفر. طبعا الموديلات القديمة دي بيبقى من الصعب جدا اللي انت تلاقي الدرايفر بتاعها، لكن هسيبه لكم طبعا في وصف الفيديو. طبعا كده بيتعرف اونلاين، يعني لو عندك ويندوز 10 هتعرفه اوف لاين على طول، عفوا يعني اوف لاين ومفيش نت ولا اي حاجة، وتعمل كونكت من على الوايرلس عادي. طبعا ويندوز 10 ويندوز 11 الاثنين نفس التعريف. زي ما احنا شايفين كده لينكس وايرلس جي يو اس بي نتورك ادابتور. وكده اتعرف معانا، وهنعمل دلوقتي كونكت على الشبكة علشان نتصل بالشبكة بتاعتنا من الراوتر بدون سلك. كده نعمل كونكت طبعا على الشبكة. طبعا المدى بتاعه ما يجيبش طبعا شبكات كتير، لكن مؤمن. عمل ديسكونكت اهو تمام التمام. وهنجرب الانترنت كمان. جوجل كده شغال تمام التمام. وادي الواي فاي اهو شغال 100 وعلى ديفايس مانجر زي ما احنا شايفين كده اتقرا وشغال معانا. وفي وصف الفيديو هسيب لكم طبعا الدرايفرز كانت 32 بت او 64 او ويندوز 7، كله هيشتغل ان شاء الله معاكم لو عندك نفس الموديل ده. هنشوفه دلوقتي كمان على الكاميرا وهو شغال. طبعا كده الجهاز شغال وبيدي الوميض ده بناء ان هو كده خلاص كونكت على الشبكة، وتم التعريف بتاع الجهاز على ويندوز 10 ونفس التعريف على ويندوز 11 هو حرفيا، وهيكون موجود في وصف الفيديو ان شاء الله. متنساش لايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.